عسلامة. أنا مريم، هذا الانستغرام تاعي. نتوما اليوم في فيستيفال، كونوا ويا كيما يقولوا برشا ناس. نعرف اللي ظروف صعيبة شوية، واللي فما برشا عباد متقلقة البيريود هذايا من القعد في الدار. الكلنا تقلقنا، مي إلي طون باش نستانسوا بالحصرة في الدار، اي اون في افيك لي مويان دو بور باش نحاولوا نقصروا وقتنا ونوسعوا بالنا أكثر. اليوم انا في الفestival هذايا كولونيا، انا جيت باش نعملكم كل مره اون غوسيت نتاع حاجه حلوه وبنينه كيفكم نتوما، باش منها هكا نقصروا وقتنا في الكونفينمون هذايا، ومنها ناكلوا حاجه بنينه وسهله ونعديو بها السهريه ولا العشويه. انا اليوم عملت الكراميل البنين هذايا، كراميل بيغ سالي، باش نعمل بيه تشيز كيك ساهل وبنين، والعباد الكل تنجم تقدو. اقعدوا تفرجوا فيا. دونك اول حاجه باش نعملها، خديت المول اللي باش نعمل فيه تشيز كيك نتاعي، وخديت ان رولو دو بابي كويسون. انا اخترت انه المول يكون ديمونتابل هكايا باش من بعديك تكون الطرحيه نتاع تشيز كيك ساهله. سينو حتى كان ما عندكمش تنجموا تخدموا باي ريسيبيون عندكم، بيسكو موش باش يدخل الفور تشيز كيك هذايا. دونك انا شنو باش نعمل، باش ناخذ بابي كويسون، باش نقص دوره على قد الباز نتاعي، وباش نقص على قد الحراف باش ما نمسخش المول نتاعي، وباش نستحوذ عليه. فوالا باش نقص البابي كويسون سو فورم دو سيركل. دونك ناخذ البابي كويسون نعملو هكا كيما المثلث، بعديك نجي نقيس من السونتر نتاع السيركل نتاعي، ونجي هنا ونقص بالمقص باش تجيني دوره قد الباز بالضبط. دونك فوالا هذه هي الدوره كيفاش جاتني. انا جي في اكسبري بور كو ديباس المول هكاك اكثر سيكوريتي على الليكيد باش يهبط، ولا زبده تبدا ذايبه ولا اي حاجه. دونك فوالا هكا نكون حاولت البروتيكسيون تاع المول نتاعي بالبابي كويسون. نجم تو نتعدى ليتاب الاولى. وزنت 250 غرام سكر اللي هما بالمغرفه نتاع الماكله يجيوني 17 مغرفه نتاع سكر، وباش نستحقوا جو نتاع نص كعبه قارص باش نعمل كراميل. نصب السكر نتاعي ونعصر عليه هكا شطر القارصه. القارص هنا راه تنجم تستغنى عليه ما تستعملوش، انا جوست نحطو بور كو سا فاسيليت انه القارص يولي كراميل في صافيسه ما ياخذش اكثر وقت. توا ما نمسش السكر جمله حتى لين نحسو بدا يعمل فيه اون كولور مارون، وقتها نبدا نحرك فيه بشويه بشويه وتنوريكم كيفاش. باهي توا لو طون اللي الكراميل بدا باش يعمل هكا اللون المارون نتاعو، نوزن 70 غرام زبده، 125 مليلتر كريم ليكيد. هذايا باش تستعملوا 3 كار نتاعها اذا كان ما عندكمش باش تكايلوا. فوالا هذا الكراميل نتاعي قاعد بشويه بشويه يبدل في اللون نتاعو. نبدا نحرك جوست من الشيره اللي هو بدا يذوب فيها، ونبدا بشويه بشويه نجيب في السكر اللي شايح في البارتي اللي قاعده تذوب، ونقعد ديما نحرك كما قلت لكم. فوالا نقعد كل مره نجيب من السكر الشايح نحاول ندخله مع السكر اللي ديجا قاعد يذوب، وما نقصش شوي حتى لين نجيب الكونتيتي كلها تذوب مع اللي بدا يذوب من الاول. كيف ما عادش عندي كونتيتي نتاع سكر شايح جمله، توا جاغيت ما عادش نحركو جمله حتى لين يبدا يولي لونه مارون. كيما قاعدين تشوفوا اللون نتاع السكر قاعد يتبدل بشويه بشويه حتى لين باش يوصل يولي لونه مارون كيما لون الكراميل اللي نحبوه. توا نبداو نرجعوا نحركوه ونبداو نلموا على جناب، نحاولوا ما نخليوش هكا السكر هذاك يبدا شايح في الجناب نتاع الكاسرونه، باش من بعد الكراميل نتاعنا ما يبديش فيه كعبر نتاع سكر. فوالا ميمسي احنا باش نصفيوها من بعد، اما ميسالش نحاول ديما نلم الكونتيتي نتاع السكر اللي عندي في الجناب وندخلها في وسط الكراميل، ما نحطش صبعي وما نذوقش. اللون نتاع الكراميل المزيان اللي انا حاجتي بيه خرج، بدا يبقبق، خرج فك لي بيل نتاعو. توا شنو باش نعمل، نحي المغرفه وناخذ هكا 125 مليلتر نتاع الكريم ليكيد، ونصب على 3 مرات، ما نصبش الكل مع بعضه على خاطر انا كي باش نصب الكريم هو باش يبدا يطلع. دونك نقرا حسابي اللي انا نصبو على مرتين والا على 3 مرات. فوالا صب ونحرك. هذه المره الاولى نستناها حتى لين تهبط.
ردوا بالكم تحرقوا رواحكم، راهو خطير جدا الكراميل وهو في حالته هذيا، والبنات اكيد الكل باش يفهموني. هذا اللي فين تاع الكريم ليكيد مع الكراميل. نقعد نحرك جو ناريت با حتى لين يهبط. نزيد لا دوزيام دوز ونحرك. ردوا بالكم كان باش تحطوا الكريم ليكيد الكل مع بعضها راهو ريسك انه الكراميل يخرج من الكسرونه. وردوا بالكم لطف عليكم تنجموا تتحرقوا ولا تصير لكم حاجه خايبه. دونك جانسيست انا سورتو في ليتاب هذيا ان نحطوا الكريم ليكيد على 3 مرات. اي فوالا جو ميلونج. توا باش نزيد لا تروازيام دوز نتاعي. بسم الله. ونحرك فوالا. كملت صبيت لي 3 دوز نتاع الكريم ليكيد نتاعي. نطفي الغاز على الكراميل ونخليه يبرد شويه. برد شويه اكل كراميل نجي نصب فيه اكا الزبده اللي وزنتها فوالا ونحرك. اذا الكراميل مازال سخون يذوب لنا كالزبده غاديكا في وسطها. ملح 3 بانسي دو سيل. اي جو ميلونج. ردوا بالكم اما ما تذوقوش راهو سخون برشا والكراميل كي يبدا هكا راهو ما يتذاقش نجمو نتحرقوا. دونك جو ريكابيتول كيفاش عملنا الكراميل هذايا. خدينا 250 غرام سكر، عصرنا عليهم نص كعبه قارص وخليناهم بكا السخانه نتاع الغاز. بدا يذوب السكر بشويه بشويه وبدا يعمل اكل اللون المزيان. كيلت 125 مليلتر كريم ليكيد صبيتها على 3 مرات بيان سور باش ما يتنفخش الكراميل ويفيضلنا في الغاز. كملت صبيت الكونتيتي نتاع الكريم ليكيد نتاعي. سكرت الغاز خليت الكراميل يبرد شويه. زدت عليه الزبده و 3 بانسي دو سيل. انا راني ملي سكرت عليه قبيله الغاز ما عدتش حليت عليه دونك خليه يزيد يبرد شويه ونتعدى ليتاب اللي بعدها. دونك توا نتعدى ليتاب اللي بعدها 300 غرام بسكوي سايده باك ونص نتاع 24 كعبه 75 غرام زبده. وهذايا الماكينه اللي باش نرحي بها البسكوي مع الزبده. هذوما لي 300 غرام تاع بسكوي سايده معهم 75 غرام زبده ذايبه. الكونسيستانس نتاعهم باش تكون هكايا. انا نحيطهم في الاشواغ هذايا. اذا كان ما عندكش انت الماكينه سي با غراف تنجم تحط البسكوي سايده في المهريس وترحي بيدك راهو يعطيك لو ميم ريزولتا. بي انا حضرت المول نتاعي هنايا كيما شفتوا قبليك البابي كويسون. عندي البسكوي سايده مرحي هو والزبده وخذيت كاس. شنو باش نعمل؟ باش نجي اشاك فوا نصب على مرة بركة نصب البسكوي المرحي نتاعي في المول ونجيب الكاس. يبدا كاس نظيف مغسول ونجي نبدا ننزل هكايا في الاطراف الكل اوب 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 باش ما نخليش حتى فراغ وباش تبدا عندي بات الباز نتاعها باهيه. ونقعد ننزل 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 حتى لين تجيني الفورمه اللي انا نحب عليها. دونك نزلت بالقدا بالكاس على البات نتاعي حتى لين ولات الكلها بريسك يابسه وقريبه لبعضها. ما نخليش حتى فراغ في البات نتاعي باش يكون هكايا الريزولتا. باهي تا شنو باش نعمل؟ باش ناخذ الكراميل نتاعي. خديت ان بوتي ريسيبيون ولا كيس صغير صفيه باش نصفي ابوبري 50 غرام للزينه من الفوق والباقي الكل باش نحطو فوق البات هذايا. دونك هذه الكونتيتي اللي صفيتها باش نزين بعديك التشيز كيك نتاعي بها من الفوق. وقعدت الكونتيتي هذيا باش نصبها فوق البات. ها نجي نصب الكراميل كله فوق البات باش تكون عندي اون كوش دو كراميل قبل ما نحطو الفرماج.
نكمل نصب الكراميل الكل فوق الباط ونرجع. انا هكايا نكون صبيت الكونتيتي نتاع الكراميل اللي قعدت لي فوق البسكوي، حطيتهم الكل في المول وباش ندخلهم للفريجيدير يبردوا. دونك نستحفظ بالكونتيتي نتاع الكراميل هذه اللي صفيتها، اللي انا ديجا كي صفيتها ما لقيتش دي غرانول ولا سكر فيها، على خاطرني كيما وصيتكم قبيله وقلت لكم كي تبداو تعملوا في الكراميل تحركوا الجناب الكل، ما تخليوش حتى طرف سكر في الكاسرونه. ميم سي هكاكا انا صفيتو الكراميل وخليت اون بون كونتيتي باش نزين بها التشيز كيك نتاعي من الفوق. توا نتعداو للفرomage. دونك توا باش نبدا نخدم الفرomage نتاع التشيز كيك نتاعي. اول حاجه باش نعملها باش ناخذ دو كاري كويستو ونضربهم بالباتور. اللي ما عندوش باتور سي با غراف يحطهم ويقعد يخدمهم بالفوي حتى لين توري اون كريم الكونسيستانس نتاعها تبدا تشبه الجوتا. دونك جو في كومونسي بار فير سا. توا نفس هذا اللي قاعده نخدم فيه لي دو فروماج كويستو، نجي ونزيدهم 4 مغارف سكر محور. توا قاعده نخدم هكا باقي في زوز توابع كويستو معاهم 4 مغارف سكر محور. بعد ما خدمت زوز توابع كويستو نتاعي 4 مغارف سكر محور، نجي ونزيد كعبه ياغورت ناتوريل. دونك بعد ما زدت الياغورت ناتوريل نتاعي نجي نحط اللي قاعد لي مي كونتيتي نتاع الكريم ليكيد اللي عملت بها الكراميل، اللي قاعد نجي نحطوه فوق الخليط هذا الكريم ليكيد اللي زدتها للفرomage والياغورت ناتوريل والسكر محور، نخدمهم على الفيتاس قويه على الاخر. بعد ما خدمت زوز كعبات كويستو وواحده ياغورت ناتوريل واربع مغارف سكر محاور واللي قاعد لي من الكونتيتي نتاع الكريم ليكيد، انا باش نجي ونحط 3 مغارف من البريباراسيون هذه تشيز كيك نتاع قيصر. اما انت تنجم تعوضها بحكا غوتا تو سامبلومون. هذه الكونتيتي اللي حطيتها كيما قلت لكم 3 مغارف نتاع بريباراسيون تشيز كيك ونضربها بالكدا بالباتور. دونك هذا الفرomage نتاعي حضر ضربته بالكدا بالباتور. اش حطيت فيه؟ جو ريكابيتول زوز توابع كويستو خدمتهم من الاول وحدهم. علاش ديما جانسيست انه الكويستو نخدمهم من الوحده؟ خاطر هذا سي دو فرomage. كاين باش تعمل انت اون بريباراسيون ليكيد وبعديك شديده الفرomage هذايا باش يتفتفت لك ويقول لك كعابر صغار ومن بعديك ما يذوبولكش ترسيك تصفي فيهم بالصفيه وشقيله كبيره. دونك تعمل تاخذ لي دو كاري هذوما كويستو تخدمهم بالباتور بالكدا بعديك تزيدهم 4 مغارف سكر محاور تخدم بالكدا ومن بعديك تزيدهم كعبه ياغورت ناتوريل تخدم بالكدا ومن بعديك تحط اللي قاعد لك من الكريم ليكيد اللي عملنا بها الكراميل وتخدم بالكدا ومن بعديك انا عندي هذايا استعملت منها 3 مغارف باش حطيتها للخليط هذا. سينو راهو 3 مغارف هذوما تنجم تعوضهم بحكه غوتا بيسكو انا عندي هذايا. دونك علاش الغاسبياج نستعملوه هي وكاهو. دونك الكونسيستانس نتاع الفرomage نتاعي باش تكون هكايا. جو رابيل اللي انا ديجا حطيت المول نتاعي فيه البسكوي وفيه الكراميل في الكونجيلاتور باش تبرد بالكدا باش كي نحط الفرomage ما يتخلطش مع الكراميل. اي تو راني باش نوريكم كيفاش باش نحط الفرomage. دونك خرجت المول نتاعي من الكونجيلاتور، الكراميل شد روحو شويه، ناخذ البريباراسيون نتاعي تاع الفرomage ونصبها فوق المول اللي فيه البسكوي والكراميل البارد. جانسيست علاش بارد؟ باش الفرomage والكراميل ما يتخلطوش مع بعضهم، باش تقعد كل كوش وحده. شويه الكريم نتاعي فوق الكراميل ونرجعها للفريجيدير من 2 ل 4 سوايع. جي بيان ايطالي الفرomage نتاعي فوق الكراميل البارد، ندخلو الفريجيدير انتر 2 و 4 heures. نقابلو بعديكا. فوالا زينت من فوق بالكراميل كوم جو بو. هذا هو تشيز كيك البنين نتاعنا كراميل بيغ سالي. فيف لا تونيزي.